ليش الشركات الكبيرة مثال شركة بيبسي ونايك وفيسبوك تسوي اعلانات عن نفسها رغم انه الكل يعرفها؟ الاعلانات اللي تشوفها يا عزيزي مو سهلة الانتاج ابدا، بعض الاعلانات يكلف مليارات الدولارات وبعضها يكلف حتى عشرات او مئات المليارات من الدولارات. فشنو يجبر الشركات عملاقة امثال شركة نايك وبيبسي وفيسبوك انه تسوي اعلانات وتصرف هاي المبالغ الضخمة على هاي الاعلانات رغم انه هي الكل يعرفها؟ تعالوا خلينا نعرف ليش. حبيبي، هاي الشركات تتبع استراتيجية عدم الغياب عن نظر الزبون، يعني انت يا الزبون احنا وراك وين ما تروح وبكل مكان او مناسبة انت تحضرها، وايضا لضمان عدم دخول اي منافسين جدد ياثرون على الساحة او السوق مالتهم. فيعني المستثمر الجديد مستحيل يفكر ينافس شركة عندها آلاف الافرع وتصرف هالقد مبالغ على الاعلانات ويدخل اياها بمنافسة ابدا. فهذا يضمن انه هاي الشركة تكون موجودة دائما او هي المسيطر الوحيد على السوق بمنتجاتها. وايضا النقطة الاهم، الشركات تصرف هاي المبالغ الضخمة حتى تربط اسمها بالمنتج اللي تقدمه. وتعال افهمك هاي النقطة شنو. لما تسمع كلمة مواقع التواصل الاجتماعي مباشرة راح يجي ببالك فيسبوك، انستغرام. وايضا لما تسمع كلمة الهواتف الذكية مباشرة راح يجي ببالك ابل وسامسونج. فهل يعقل أن مواقع التواصل الاجتماعي كلها انحصرت في فيسبوك وانستغرام والهواتف الذكية انحصرت فقط بأبل وسامسونج؟ لا حبيبي، كل هذا بسبب كثرة الإعلانات اللي تسويها هاي الشركات حتى تربط اسمها بالمنتج اللي تقدمه. وفعلا مثل ما عرفت مواقع التواصل الاجتماعي يعني فيسبوك وانستغرام، قد إعلانات فيسبوك صارت مواقع التواصل الاجتماعي مرتبطة باسم شركة فيسبوك. فبعد مرة ثانية يا عزيزي لما تسوي تخطي الإعلان تذكر إنه هاي الشركة صارفة مليارات الدولارات بس حتى يطلع لك هذا الإعلان. هاي إذا ما سويت تخطي للفيديو هذا نفسيته. ثاني شيء اللي طلع قدامك حاليا بالصورة هذا إيثان زوكرمان، هذا مخترع النوافذ المنبثقة الإعلانية، يعني الإعلانات المنبثقة اللي تطلع لك بالبرامج. إيثان قدم اعتذار للبشرية لأن قال ما كنت أدري إنه اختراعي راح يكون مزعج لهاي الدرجة.